أمرك مولاي. مولاي، الملك دحمانيس واش فيه؟ خسر في الانتخابات. جد جد صوتاوه. انعم مولاي. Et pourtant كان مليح في ال sondage. وهضروا عليه في ال journal تاع بوفضيحه نيوز. هواك مولاي، اقرا. وهذا وشنو؟ حبس بيبرس. انعم مولاي، ولقاو باللي الملك دحمانيس عنده حساب سري في البنكه تاع حبشه. وجبدوه غير وحده؟ غير وحده مولاي. ويا سبحان الله، لقاو باللي دخلوا virement بنفس القيمة اللي صدقتها انت على مولاي جواد الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه. شفت شحال مليح واحد كيدير الخير. شوف حشوش. نعم مولاي. راك حاب تدخل دير les pompes؟ لا لا مولاي، راني مشغول. هيرو. امرك مولاي. واش انت؟ ها؟ انت تاني كاك حاب يصوتي وكون؟ علاه مولاي. البس البس. اسمح لي مولاي.